يا ابن الإنسان، أنت ملكي وملكي لا يفنى، كيف تخاف من فنائك؟ وأنت نوري ونور لا يطفى، كيف تهرب من إطفائك؟ وأنت بهائي وبهائي لا يهشى، وأنت قميصي وقميصي لا يبلى. تسترح في حبك إياي لكي تجدني في الغلال النروة، خلقتك غنيا كيف تفتقر؟ وصنعتك عزيزا بما تستذل، ومن جوهر علم أظهرتك لما تستعلم عن دوني، ومن طين الحب عجنتك كيف تشتغل بغيري؟ فارجع البصر إليك لتجدني فيك قائما قادرا مقتدرا قيوما من الوجود. صنعتك بيد قوتي، وخلقتك بأنامل قدرتي، وأودعت فيك جوهر نوري فاستغنمي عن كل شيء، لأن صنعي كامل وحكمي نافذ، لا تشك فيه ولا تكن فيه مريب. يا ابن الوجود، مشكاتي أنت ومصباحي فيك، فاستغنم بي ولا تبحث عن غيري، لأني خلقتك غنيا وجعلت النعمة عليك بارغة يا ابن البيان. حصني أنت فادخل في تكون سالما، حبي فيك فأعرفه منك لتجدني قريبا من الوجود. حبي حصني، من دخل فيه نجا وآمنا، ومن أعرض انغوى وهلك يا ابن الروح. لا قدر لك الراحة إلا بأعراضك عن نفسك وإقبالك بنفسي سيدتي وسادتي، لأنه ينبغي أن يكون افتخارك باسمي لا باسمك، واتكالك على وجهي لا على وجهي، لأني وحدي أحب أن أكون محبوبا فوق كل شيء من البشر. أن تحب نفسي فأعرض عن نفسك، وأن ترضي ضائفا من رضائي.